انسان الا هذا بحمانه، هذا بحمانه احنا بس منهم لله. حسب الله، حسب الله ونعم الوكيل، حسب الله ونعم الوكيل، بحمانا رب العالمين. الحمد لله. ها خلص، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. بهمش الشباب بترجع، والاثاث بتصلح، والذهب اللي سرقوه والمصاري اللي كموها بترجع. كانوا ذهب في بنتهم خاطبه، في ذهب كموه طلعوا، في مصاري بالدار كموها بطلعوا، كلياتهم بدهم يجيبوها. طلعوا سرقوا الدار، نهبوها، سحبوا حالهم وراحوا، ما خلوناش، ما خلوناش نفوت على الدار. ليش شو عملنا؟